يسعد صباحكم، بنصبح عليكم من جديد بفقرة رياضية جديدة. أنا اسمي سماء وحكون مدربتكم لليوم، واليوم رح نعمل تمارين متنوعة، رح نستعمل وزن جسمنا لنشغل جميع عضلاتنا، وبنفس الوقت نعمل شوية cardio ونرفع نبضات القلب. اليوم مشاركنا بالحلقة عماد، ما بنحتاج أي أدوات رياضية. بنصبح عليكم، نتمنى إنه تلعبوا معنا. رح نبلش مع إحماء بسيط، إيدين وإجرين رح يتحركوا مع بعض، ماشي بمحلنا. افتحوا لي صدركم، افردوا ظهركم، معدتنا مشدودة لجوا، كتافنا مرخيين، عندنا نفس لجوا ولبرا. رح ناخذ خطوة يمين وشمال، نفتح ونسكر المسافة بين الاجرين. هلا رح ناخذ نفس الايد اللي احنا ماشيين باتجاهه لتحت للارض. نعمل كمان 8 زيهم يمين وشمال. هون دائما عندكم الخيار ما تستخدموا ايدين، بس تمشوا معنا على الاجرين. 4 3 تمام، 2، آخر وحدة. خدوا لي إجرين لقدام، وحدة يمين وحدة شمال، وحدة وحدة. وبدنا نضغط إيدينا لتحت لعند الأرض. بدنا نرفع إجرينا شوي لفوق كمان. الركب رح يطلعوا لفوق، وحدة يمين وحدة شمال. وهلأ ركزوا لي على الإيدين، بيطلعوا لفوق بعدين بيسكروا تحت إجر، نفس الإجر كل مرة. ايدين بيلمسوا بعض فوق راسنا، بعدين تحت اجرنا. 4 هون، 3 تمام، 2. خليكم محل ما انتو، بس اجر وحده قدام وورا. نبدل الاجر الثانية. رح نرجع نرفع ركبنا لفوق وحده وحده، ونضيف الايدين، بس هاي المرة رح نبدل نسكر تحت الاجر الثانية. يلا لفوق لتحت. آخر 2 هون. تمام، نبلش ركض بمحلنا، ايدين واجرين رح يتحركوا مع بعض. ممكن تضلكم على المشي او نرفع اجرينا لفوق كمان، كل الخيارات وارده، ما بدنا اي اعذار اليوم، الكل رح يلعب معنا. نرفع الاجرين شوي لفوق كمان، خليكم محلكم. اليوم بدنا نستغل مسافة صغيرة ونحاول نعمل قد ما بنقدر تمارين مفيدة. تمام، ضلكم تنفسوا. كمان 8 هون. ما تنسوا تحركوا الايدين مع الاجرين. ممتاز، رح نحط ايدينا ورا راسنا، ناخذ كوع عكس ركبه، يمين لشمال، شمال ليمين. كمان 8 زيهم. النزلة من المعدة، وحاولوا ترفعوا ركبتكم لفوق قد ما بتقدروا. كوعنا مفتوحين على الآخر، الدوران من الخصر. نرفع اجر لفوق، حاولوا ترفعوا كعب اجركم للخلف، وفي تنية بسيطة بالركب لما نرجع للوسط. نسحب ايدينا من قدام لورا، خلوا اجريكم على الارض. رح نرجع نسكر مسافة بين الاجرين يمين وشمال، نضيف ايدين، الايدتين بيتحركوا مع بعض من فوق لتحت. ممتازين. نفسهم الايدين بدنا ناخذهم للجنب على نفس مستوى كتافنا. 4 هون، 3 تمام، 2. بدنا نرفع اجرينا لفوق، نلمس اصابع الاجرين، وحده يمين وحده شمال. تذكروا انه عم نلمس اصابع اجرينا، فارفعوا اجريكم لفوق منيح. ممتاز، اشوف كمان 8 زيهم. اخر 4 يمين وشمال. 4 3 تمام، 2. يلا ندعس على اجر لقدام، انقلوا كل وزن جسمكم للامام. كمان 4 هون، 4 3 ممتاز، 2. نفس الاجر رح تطلع لبرا للجنب، افتحوا سكروا، افتحوا سكروا. 4 زيهم هون، 4. ايدين واجرين مع بعض. 2، بدلوا لي الاجر الثانية للامام، دعسة كبيرة على اجرنا كاملة على الارض. ممتاز، كمان 4 زيهم. 4، 3، ايدين واجرين مع بعض. 2، نفس الاجر رح تطلع لبرا. انقلوا كل وزن جسمكم للجنب، نرجع للوسط. ممتازين. اشوف كمان 4 زيهم. 4، 3، 2. رح نرفع ركبنا لفوق، بس هاي المرة ما تاخدوهم قدام صدركم او ظهركم، بدنا نفتحهم للجوانب. جاهزين؟ نضيف ايدين. رح ناخد ايدينا فوق راسنا من اليمين للشمال. حاولوا تسندوا لي ايديكم لفوق، نص دائرة فوق راسنا. 8 زيهم هون. يلا اشوف اخر 4، يمين شمال يمين شمال. نرجع مشي او ركض محلنا. نرفع الاجرين شوي لفوق كمان، وتذكروا في ايدين واجرين بيتحركوا مع بعض. هلا رح ناخذ الاجرين للجوانب، وحده يمين وحده شمال. نزلوا لي ايديكم لتحت، افردوهم تحت كتافكم. بدنا نحركهم قدام جسمنا مع نفس حركة الاجرين. 4 هون، 3، 4، 3، 2. وجوني ركض محلكم كمان مرة. رح ننتقل لتمرين للإجرين. اطلعوا لي لفوق على أصابع إجريكم. سكروا الإجرين على بعض، سكروا المسافة اللي موجودة بين ركبكم. يلا نقعد لورا زي كأنه بدنا نقعد بكرسي. خلوا ركبكم مسكرين على بعض. وأهم إشي بهاي الحركة وإحنا طالعين لفوق، كل إشي مشدود لجوا، معدتنا مشدودة لجوا. ننزل بالإجرين مش بصدرنا أو ظهرنا. 4 زيهم. نفس لبرا وإحنا طالعين. أشوف كمان 2. رح نفتح مسافة بين الإجرين، نفس الإشي ننزل لتحت. يلا نضيف إيدين، رح ناخذ إيدينا بالضبط لعند مستوى كتافنا. بدي إياكم تحاولوا تقربوا حالكم من الأرض كمان شوي لما تقعدوا للخلف. 8 زيهم. 7، 6، 4، 3. وزن جسمنا بكعبنا. أشوف كمان وحدة، خليكم محل ما أنتو. حركة صغيرة قد ما بنقدر ننزل لتحت، نفس لبرا وإحنا عم نتحرك هون. 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2. رح نسكر كعب إجرنا على بعض، نطلع على أصابع إجرينا. الكعب مسكر وأصابع الإجرين مفتوحين للجنب. ريحوا إيديكم على خصركم أو محل ما بدكم. 8 زيهم. هلا وإحنا طالعين لفوق، ارفعوا لي كعبكم عن الأرض قد ما بتقدروا، شدوا معدتكم لجوا، كل عضلاتنا مشدودة لجوا. آخر 2 هون. آخر وحدة رح نرجع ركض أو مشي بمحلنا اللي بيناسبكم. خلوا إجريكم قراب على الأرض، رح نتحرك يمين وشمال. انقلوا لي حالكم قطعة وحدة من جهة لجهة. ممتاز. هلا رح نمشي للجنب. 4، 3، 2 ونبدل. احنا على أصابع إجرينا. Switch switch. كمان كمان كمان، يمين وشمال. آخر إشي يمين وشمال. 4، 3، 2، switch. آخر مرة أشوف مع بعض. ممتازين، خليكم محل ما انتو، افتحوا مسافة بين إجريكم، افردوا لي إيديكم بجنبكم، دوائر صغيرة للخلف. رح نمشي لورا، ايدينا مفرودين بجنبنا، ركبنا متنيين، معدتنا مشدودة لجوا. نقلب الدائرة للأمام. هلا بدنا نشتغل على عضلات الايدين بس بدون أي أوزان، فعم نعتمد على وزن جسمنا. 4 3 2، قلبوا لي كوعكم للسقف، رح ناخذ ايدينا لعند خصرنا. كتافنا مرخيين، ما تشدوا على كتافكم، بس بدنا نلمس خصرنا، نرجع نفرد الايدين لنفس مستوى كتافنا. 8 هون، 7 6، ممتاز. آخر 4 زيهم، 4 3. حاولوا تكبروا الحركة، نفرد ايدينا على الآخر، خلوا ايديكم مرفوعين، بدنا نقلب كف الايد للسقف بعدين للأرض. 8 هون، 8 4 3 2، المسوا لي كتافكم، بنرجع بنفرد لبرا. لمسة خفيفة بأصابع ايدينا على كتافنا. حتى لو تعبتوا خليكم معنا. دوائر للأمام بس شوي أسرع هاي المرة. 4 3 2، نقلب للخلف. 4 3 2، رح نمشي لقدام 4 خطوات، نرجع لورا كمان مرة. هلا تقيدوا بالمسافة اللي عندكم إياها، بنكبر أو بنصغر الخطوات حسب قديش معنا مسافة نمشي. رح نمشي لقدام، نرفع ركبة، نرجع لورا، ارفع ركبة كمان مرة، نفس لبرا وركبتنا طالعة لفوق. ديروا بالكم صدركم ما ينزل لتحت لعند اجركم، الركبة اللي بدها تطلع لفوق. شدوني معدتكم لجوا، نمشي لقدام، نرجع لورا. 2 زيهم قدام وورا. خلوا مسافة بين اجريكم. عندنا ال lunges يمين وشمال، نبدل الاجر الثانية. واحدة يمين واحدة شمال، بيرجعوا اجرينا مفتوحين، بيناتهم مسافة قد فتحة الحوض. بدنا نرجع على الاجر الخلفية، نتني الخلفية قبل الأمامية. وزعوا وزن جسمكم بين الإجرتين. كمان 8 زيهم. إذا في عندكم أي مشاكل أو أوجاع بركبكم ما تعملوا هاي الحركة، ارجعوا لحركة ال squat اللي عملناها قبل شوي. آخر وحدة. هلأ خلوا لي إجركم ورا، بدنا ننزل لتحت، في عندنا pulse صغير باتجاه الأرض، نفس لبرا هون. حاولوا تثنوا الإجر الخلفية والأمامية بحيث إنه يصيروا على 90 درجة. نبدل إجرين. 8 7، كمان 8 زيهم. حركة صغيرة لتحت للأرض. 4 3، رجعوا إجريكم لورا جنب بعض، إيدينا ورا راسنا، نفس لبرا، ننزل من معدتنا، وبدي أسمع نفس كبير لبرا وإحنا نازلين لتحت. 8 زيهم. سرتنا مشدودة لجوا لعند العمود الفقري، ركبنا فيهم تنية خفيفة، عم نستعمل عضلات معدتنا. نرجع ركض أو مشي بمحلنا. هلا خليكم معي، الحركة الجاية رح تيجي من الإجرين، في عنا cross للأمام، نفس الإجر بدها تلف كل مرة قدام الثانية. 4 تمام، 3 2، رح نبدل الإجر الثانية حتعمل نفس الإشي. 4 هون، 4 3 2، بدنا نرسم حرف V على الأرض أو 8، نطلع لقدام ونرجع لورا. اتنوا لي إجريكم مجرد ما ينزلوا على الأرض. آخر 2 على هاي الجهة، بدلوا لي، بنطلع بالإجر الثانية أول. 4 زيهم هون، 4 من نفس الإجر، 3 2، وآخر وحدة مشي سريع أو ركض من محلنا. هلا 2 ب2، 2 على اليمين، 2 على الشمال. انقلوا كل وزن جسمكم من جهة لجهة. نضيف حركة صغيرة بالإيدين، حركة دائرية للأمام زي كأنه عم ننط حبلة بمحلنا. 4 يمين وشمال. 2. هلا تتذكروا لما لمسنا أصابع إجرينا؟ هاي المرة المسوا لي كعب إجركم. بيطلعوا الإجرين لفوق، لمسة خفيفة على كعب إجرنا. نفس الحركة بس من الخلف. ممتاز، 8 زيهم. 4، 3، 2، نرجع ركض بمحلنا. ايدين واجرين مع بعض، دايما ما تنسوا الايدين. سكروا اجريكم على بعض. بدنا نحاول نتخيل في خط على الارض، بدي اياكم تنطوا فوق هذا الخط كل مرة. هاي المرة لقدام ولورا، الاجرين لسه مسكرين على بعض. 4 زيهم، 4، 3، تمام، 4، 3، 2، يلا نمشي لقدام مع بعض، نرجع لورا. ارفعوا لي الركب لفوق كل مرة. 4، 3، 2، 1، نرفع لفوق. بدنا نحاول نكبر الخطوات. آخر 2 لقدام، نرجع لورا. آخر مرة. ممتاز. افتحوا سكروا مسافة بين اجريكم من يمين للشمال. هلا بدل ما نستعمل ايد وحدة، بدي اياكم تستعملوا الايدتين، يمين وشمال. 4، 3، 2، ارجعوا لي مشي بمحلكم. خذوا النفس لجوا، ارفعوا ايديكم لفوق. نفس لبرا، بنريح ايدينا لتحت. كمان مرة نفس لجوا عن طريق الأنف، طلعوا لبرا شوي شوي. يعطيكم ألف عافية، إن شاء الله تكونوا انبسطتوا وتنشطتوا معنا اليوم. نشوفكم بحلقات جاي، فقرات رياضية جديدة. Bye bye.